ميمتي غير سامحي ليا، عافاك ميمتي غير سامحي ليا. لا مال دنيا يا امي تعاودك انتيا، لا مال دنيا يا امي تعاودك انتيا، عافاك امي انت غير سمحي ليا، عافاك امي انت غير سمحي ليا. انت يا العمر ميمتي، انت يا الدنيا، انت يا العمر ميمتي، انت يا الدنيا، عافاك ميمتي غير سامحي ليا، عافاك ميمتي غير سامحي ليا. لا مال دنيا يا امي تعاودك انتيا، لا مال دنيا يا امي تعاودك انتيا، عافاك امي انت غير سمحي ليا، عافاك امي انت غير سمحي ليا. انت يا العمر ميمتي، انت يا الدنيا، انت يا العمر ميمتي، انت يا الدنيا، عافاك ميمتي غير سامحي ليا، عافاك ميمتي غير سامحي ليا. نبوس قدامك يا ميمتي، نبوس قدامك، ونبوس قدامك يا ميمتي، نبوس قدامك، ونبوس قدامك يا ميمتي، شنا قدامك، ونبوس قدامك يا ميمتي، شنا قدامك. انت يا العمر ميمتي، انت يا الدنيا، انت يا العمر ميمتي، انت يا الدنيا، عافاك ميمتي غير سامحي ليا، عافاك ميمتي غير سامحي ليا. ونبوس قدامك يا ميمتي، نبوس قدامك، ونبوس قدامك يا ميمتي، نبوس قدامك، ونبوس قدامك يا ميمتي، شنا قدامك، ونبوس قدامك يا ميمتي، شنا قدامك. انت يا العمر ميمتي، انت يا الدنيا، انت يا العمر ميمتي، انت يا الدنيا، عافاك ميمتي غير سامحي ليا، عافاك ميمتي غير سامحي ليا. فوزية العبداني من مدينة أسفي معنا حتى ال prime النهائي. كيف كان الأداء ديالها؟ هادشي اللي غنتعرفوا عليه من عند لجنة التحكيم. غنمشيو عند الفنان حجيب، الرأي ديالك. حنا فتنا هضرنا على الصوت، هضرنا على يعني الأداء، هضرنا على كلشي. أنا نقول لك الأغنية اللي اختاريتي زوينة، ماشي ما زويناش. كنت كنتسنى شي انتقالات، كنت كنتسنى شي ما فهمتينيش. تغيير في الطبقات، باش بديتي باش ساليتي niveau واحد. هذا ما كي نكروش ان صوتك زوين والاداء زوين والاغنية اللي اختاريتي زوينة. انا كنت كنتسنى انتقالات، وكنت كنتسنى يعني كيف كنقولوا مشيتي في طبقه واحدة من البداية حتى النهاية، والجمل تتشابه في الجمل الموسيقية، ولكن اللي كيبقى مزيان كلشي مزيان الحمد لله. سي عبد العزيز الساتي، كيف جاك الاداء ديال فوزيه؟ شكرا سي رشيد. لاله فوزيه جابتنا هذه الاغنية كما قلنا بمقام واحد simple تغنات. حنا كنحكموا على صوتها، راه كاين الحضور ديالها بقوة بكل صراحة. انا كنثبت ليها هادو هما الصوات اللي كنقبوا عليهم بالفعل، هادو هما الصوات اللي محتاجين ما هو الفن الشعبي المحض. هانئا لها، نتمناو ان شاء الله تبقى معنا. كاينه فوزيه العبداني وكاينه فيروز الاغنية الشعبية لاله زينة الداوديه. الله يطول عمرك واش سيدي رشيد. اقتنعتي بالاداء؟ تبارك الله عليك. انت عارفاني انا كتعجبيني من نهار اللي غنيتي اليوم الاول، عجبتينا كاملين. ما عندي ما نضيف سوى حاجة وحده، انا صوتك كيجيني حنين، والمحنه ديالك عندها بلاصتها في الساحة الفنية. يعني من اليوم كنقول لك انت فنانة تبارك الله عليك. شكرا لجنة التحكيم، شكرا فوزيه العبداني، كل التوفيق ان شاء الله.